السلام عليكم عشاق الجلابه الحرة عند وديع البزيوي. وان شاء الله نقدم لكم هاد الجلابه ديال الحبة غليظة والزانية حره، حاجة مليحة للاخ والصديق عبدو من مدينة الدار البيضاء، الزبون اللي كيثيق فينا و déjà خدم عندنا جلال. هادي جلابه خدمنا ليه، سمح لينا السي عبدو تعطلنا عليك شوية، كنخدم لك شي حاجة مليحة. سفيفه كوزة اللهم بارك، العقاد بلديين خدمنا ليه سفيفه في الكم على برا. هاد اللون هذا اللي راقي ولون غابر في السوق، يعني حبه gris، هاد ال gris ديالها كيف كتشوفوه حاجة مليحة تبارك الله. جاو مجموعة ديال الاخوان، عرضتوا على الاخوان، كاين اللي ما تشجعش. السي عبدو كيثيق في الذوق ديالنا، تشجع وطلعت ليه هاد الجلابية اللي راقية تبارك الله، مليح شوفوا تبارك الله. خماسي هاد القطبان اللهم بارك، الشبيكات بالصحة والراحة. خويا عبدو تستاهل كل خير، انا نديرها في l'emballage ان شاء الله ونصيفط عليك لمدينة الدار البيضاء. تحياتي لك وشكرا جزيلا.